قبل أن نبدأ الفيديو يمكن الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس والضغط على لايك ليصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله أينما كنتم وأينما تواجدتم. معنا لقاء حول السعال أو الكحة، تؤرق كثيرا من الناس خاصة في الليل ولا تجعلهم يتمتعون بنوم هادئ. وفيا ترى ما هي الأسباب وما هي الوصفات السريعة والدقيقة في هذا الموضوع؟ كثرت الأسباب. حينما نرجع إلى أصل الشيء نجد أن المشكلة الرئيسية في الأحبال الصوتية هي المشكلة الرئيسية ما بين الشد والارتخاء، وبالتالي يحصل في كثيرا من الناس نقص في المغذيات أي في الكالسيوم والمغنيسيوم، حيث أنه يحدث نقص في الكالسيوم أي نقص في الكالسيوم لاكتات، حيث أنه يوجد الكالسيوم لاكتات في الألبان والأجبان والحليب أيضا. بالتالي أول وصفة تكون كل من يعاني من السعال الجاف أو السعال الناشف أو ما تسمى بالكحة الناشفة أو الجافة، نكثر من تناول الألبان والأجبان حتى لأنها تتوفر فيها الكالسيوم لاكتات حتى يتوفر فيها بشكل جيد. المشكلة الأخرى وهي حينما تكون هذا السعال نتيجة عن بعض الأسباب مثل الالتهابات، وهذه الالتهابات قد تكون ناتجة عن ضغوطات نفسية أو زعل ما أو هبوط في الجهاز المناعي في هذه المرحلة، أو هناك كحة أخرى قد تكون سببها إنفلونزا أو رشاح. في هذه المرحلة نستخدم طريقة أخرى، نبحث عن طريقة أخرى وعن وصفة أخرى وهي الليمون وخل التفاح، وبالتحديد الغرغرة بالليمون، وتعطى نتيجة جيدة. وننصح قبل النوم بتناول عين الجراد أو ما تسمى بالشبت أو ما تسمى في بعض البلدان بالشذاب، حيث نأخذ حبوب الشذاب حيث تحديدا نأخذ ملعقة من حبوب الشذاب ونغليها لمدة دقيقتين أو 3، ثم نقوم بشرب كوب من الماء المغلي حق الشذاب هذا بنسبة 150 ملي لتر من الشذاب هذا، ثم نستخدمه قبل النوم أو بنصف ساعة أو بربع ساعة قبل النوم، وبالتالي تعطى نتيجة باهرة، وإن شاء الله تتعافى بإذن الله، وتعطى بحيث أنها تعطى نتيجة بحوالي 90% من التعافي. وفي اليوم التالي نستخدم مرتين، مرة في الصباح ومرة قبل النوم، وبالتالي قد نكون انتهينا من هذه الظاهرة بشكل تام. ولا ننسى الأجبان والليمون حيث أنها تعمل على كبح السعال الناشف والجاف. أما النوع الثاني من السعال فهو السعال الرطب التي يكون مصحوبا بالبلغم، وهنا تكون هذه العملية أكثر وضوحا، حيث أن البلغم في العادة إما أن يكون أبيض اللون أو أصفر اللون، وهذه درجات من مدى التهاب البكتيريا في هذا الشخص. ننصح هنا بالوصفة التالية وهي بحبتين إلى 3 من مسمار القرنفل وأوراق الزعتر وأوراق الريحان، حيث أنه نقوم بأخذ حبتين إلى 3 من مسمار القرنفل ونغليها لمدة دقيقتين أولا، ثم نضيف أوراق الزعتر وأوراق الريحان لمدة دقيقة، ثم نقوم بأن تجعلها تدفى حتى تدفى، ثم نشربها، وإن شاء الله تتم الصحة والعافية. كذلك لدينا وصفة أخرى وهي أن نضف قليلا من الثوم والبصل والشذاب أو ما يسمى بالشبت
مع قليلا من الطماط، وهذا يصبح طبق من السلطة. نأخذ هذا الطبق من السلطة ونتناوله. وهذا الطبق السلطة سوف يسمح بالتعرق الشديد التي يعمل على إزالة السموم من الجسد، وبالتالي نتخلص من هذه البكتيريا ونستمر بشرب الماء الدافئ، حيث أن القاعدة العامة تقول في الجهاز التنفسي رطب جسدك. وإن شاء الله نكون بخير وسلامة، ونتمنى لكم دوام الصحة والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.